الكتاب ده لجون دوغلاس العميل الفيدرالي اللي يعتبر الأب الروحي لموضوع تحليل شخصيات المجرمين العنيفين ده، أو زي ما بيقولوا البروفايلينج. دوجلاس نفسه كان بيوصفها إنها عملية استنزاف ذهني عنيف جدا. كان بيحاول يدخل في دماغ القاتل ودماغ الضحية كمان بناء على مسرح الجريمة، على الأدلة السلوكية اللي بيلاقيها. الموضوع ما كانش حاجة خارقة يعني، بس هو تمرين مكثف قوي في اللي ممكن نسميه التعاطف الموجه، كله مبني على مبدأ بسيط بس عميق جدا: السلوك بيعكس الشخصية. هو كان بيركز على مفهومين مهمين قوي عشان يوصل للشخصية دي: الMO اللي هو أسلوب العمل، والسيجنتشر أو التوقيع. الMO ده الطريقة العملية اللي بينفذ بيها الجريمة، يعني مثلا يكسر الشباك إزاي، بيستخدم سلاح نوعه إيه. الحاجات دي ممكن تتغير. إنما السيجنتشر أو التوقيع ده بيعكس الحاجة النفسية اللي جواه، الخيال القهري بتاعه اللي بيحققه من خلال الجريمة دي. ده جزء أصيل منه، وغالبا ما بيتغيرش، لأنه هو الدافع الحقيقي، هو اللي ورا الجريمة. فهم التوقيع ده بقى هو ده المفتاح لفهم هو ليه عمل كده أصلا، مش بس إزاي عملها.